السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي وفي صحة جيده. كي درتوا البنات؟ لاباس عليكم؟ كي درتوا مع هاد الشتاوات وهاد البرد وهاد الشتا اللي ولات كتخلع؟ الحمد لله والشكر لله، الله يعطينا على قد النفع. كي درتوا مع شي ثلج؟ الناس اللي في المناطق اللي فيهم الثلج الله يكون في عوانكم وفي عواننا. ايوا الحمد لله والشكر لله على اللي عطانا الله، تنحمدو ربي دائما وابدا. جمعه مباركه، الله يدخلها عليكم بالصحة والسلامة يا رب، والله يرحم اللي ماتوا ويبارك في صحة اللي باقيين في الحياه، وكل واحد الله يعطيه ما كيتمنى. فيديو جديد درنا شوية البساله اختي، غبنا غبنا. شكرا للبنات اللي سولوا عليا، شكرا للناس اللي صيفطوا ليا في الانستغرام، الله يحفظكم. شكرا للناس اللي تزادوا عندي في القناة، مرحبا بكم. الناس القدام مرحبا بكم، كلكم على راسي من الفوق. شوية ديال الغياب لظروف المهم الحمد لله ما كاين لا شي مرض لا والو، الحمد لله، غير العكز والبرد اختي والضياف. والمهم وملي تيجي عندك شي حد من الناس برا صافي كتشطني، ما كيبقاش عندك الخاطر ديال تجلسي تصوري وتضيعي الوقت، والكوزينه كتدي لك كاع الوقت، ما تيبقاش عندك الوقت لا فين تهزي الكاميرا لا فين هادشي علاش البنات غبت اليوم رجعت. شكرا لكم كاملين، شي اخوات خلاو لي التعاليق فين غبتي فين مشيتي يا زينتي فيها. انا اختي رجعت، عدنا والعود احمد كما كيقولوا. فيديو جديد البنات اليوم، غير جيت نطلع عليكم ونسلم عليكم ونبارطاجي معكم. في وقيته ديال البرد ما كتكونش الخدمة، كتكون الخدمة قليله، هذه هي الحقيقة. كاينين شي ناس اللي قلالين دواقه عشاقه كما تنقولوا، كيبغيو يدفعوا شوفوا العواقب ديال الغياب، كيبغيو يدفعوا الخدمة على تساع. تجيب لك السيدة الثوب جلابه ولا قفطان ولا قميص ولا اللي كان، وكتقول لك طرزيه ليا على تساع، بغاتو للصيف المناسبات، حتى نعرفوا الصيف فاش تيكونوا الافراح. الله يخلي ايامكم كلها افراح يا ربي، وايامنا والمغرب ديالنا ان شاء الله الفوق الفوق، واللي ما بغانا الله ياخذ فيه الحق. مازال انا اختي كنتحكم، مازال مازال الجرح ما براش، الله ياخذ الحق. داكشي اللي دار لينا الله ياخذ الحق، الله يخلي بلادنا ديما الفوق الفوق. كيقولوا لك بزاف ديال الاخوات انا كيجيبوا لي التواب في الوقيته ديال البرد، كيقول لك خدمي لنا على تساع بحد كي مرخوفه، ما عليكش الدرك ديال الصيف، ماشي كلشي بغى يطرز، كلشي بغى تنبات، كلشي بغى هادي. ولكن في هاد الوقيته ديال البرد كتجيب لك السيدة التوب كتقول لك خدمي لي على تساع ما زرباناش عليه. وشي مرات ما كتكونش الخدمة، هذه هي الحقيقة. انا دابا حاليا ما كتكونش عندي الخدمة، المهم حال واحوال، كل مرة سبحان الله ورزقه. في هذه الفترة هذه ديال الشتاء ما كايناش الخدمة، غير جالسين ما كايناش الخدمة، كنخدم غير الخدمة ديال العائلة ديالي انا، ديال اما ديال الناس قليله، كتجيك بياسه ماشي بزاف. اختي كذلك حتى هي كتخدم الكروشي للناس بزاف، في الصيف تيكون عليها الدرك الدرك الدرك. دابا حاليا في البرد ما عندهاش الخدمة، كتخدم حتى هي غير ديال العائلة. قلت لهم اللي عنده شي توب ديال الخط السوق قبل ما تبدا المعمعة ديال الصوت، حيت في الصوت كيكون عليها هي الدرك بزاف ديال تشويمرات تبارك الله ديال الخيط مع خنيفره سخونة. حنا اختي كنعانيو في البرد وفي الصيف، غير الربيع اللي تيكون عندنا زوين، اما البرد تنموتوا بالبرد، الصيف كنموتوا بالحرارة. ولكن الحمد لله والشكر لله، ديما الحمد لله والشكر لله، اي حاجة عطاها لنا الله الحمد والشكر عليها. لهذا بغيت نبارطاجي معكم اختي، شفتوني بال rose اللون الوردي. المهم هذا البنات ماشي اختاريناه باش نخدموا به هاد الصباعيات هادو البنات اللي كتخدموا الكروشي خدموهم راه سالين، خدموا لبناتكم لخواتاتكم غير العائلة كاع بلا، وغادي يشوفوهم الناس وغادي يطلبوهم لكم اكيد ساهلين، ما كتخدميش الصبعه وكيكونوا عمليين. هانتوما هاكي كتجي رائعة، وتيكونوا عمليين حتى بالنسبة للناس اللي خدامين في البيسيات في الادارات البنات، وتا للرجال تخدميها باللون ديال الرجال بال gris ولا بداك ال marron ولا بداك اللون الصوف الجمل. المهم عطى الله الالوان الترابيه ديال الرجال ولا الكحل. هذا ممكن يخدم ال PC، يخدمي التليفون، تشدي ستيلو، تقلبي البزطام الا بغيتي تركبي في طاكسي ولا في طوبيس ولا في ترامواي ولا تقطعي ال ticket ديالك ولا البنكه، اي حاجة بغيتي ديريها ما غاديش يتعكلوا لك، حيت الصبعان باش كنخدموا تتكون الخدمة سلسه سهلة، وتيكونوا سخانه البنات وشيك من الفوق، وتيتخدموا بالكروشي ديال الصوفه. هما باش كيتخدموا، وكتجري عليها التريكو ديالك بحال هكا. كنعرفوا ان دابا فترة ديال البرد راه ما يمكنش نخرجوا على برا، الناس اللي ما عندهمش الطوموبيلات تيستعملوا غير transport العادي ديال الدوله، راه ما يمكنش تخرجي وما دايراش الصباعيات، وحتى الناس اللي عندهم الطوموبيلات راه تيحتاجوا الصباعيات. هادشي علاش جبت لكم هاد الموديل رائع رائع، راه تيتخدموا البنات بالقطبان وكيتخدموا بالكروشي. اختي كتخدم الكروشي خدمتهم، حيت انا غير هزيت التصويره شفتها في الفيسبوك ووريتها لها، وكان عندنا هاد ال rose هذا غير مخبي في المجر قديم، ما عرفت شنو درنا به، وبقى عندنا هاد الصوفه هادي. قلت لها غير خدمي نشوفوا l'échantillon عاد نجيبوا الالوان الزوينين وتخدمي لينا. انا صراحة عجبوني، حبيتهم، عرفتي فنين مريحين في اللبسه. وباش عجبوني ممكن تجبدي تليفونك تجاوبي، تكتبي message، ديري اي حاجه. العكس ديال هذوك اللي تيكونوا، راه عندي انا دوك اللي في تيتخشاو فيهم الصبعان، وجابهم لي خويا من برا زوينين، qualité ماركة زوينه، واني تنديرهم غير في الليل فاش كيبردوا لي يدي، ولا الا خرجت بغيت نشد المظلة في يدي كنديرها، حيت انا من طبعي كيبردوا لي يدي ورجلي تيموتوا بالبرد، مع المنطقة ديالنا باردة. دابا البنات اللي كتخدموا الكروشي، دابا اختي ما كايناش خدمة الكروشي، سيروا خدموا هذا الشيء راه زوين، خدموه للوليدات، الناس اللي عندهم وليدات صغار الله يحفظهم لكم يا ربي ويصلحهم ويكون منهم ويحسن تربيتهم يا رب. وخدموا حتى لوالديكم الناس الكبار، سهلين لهم في اللبسه. انا با دابا مسكين يدي تيتقال وما كيقدش كاع، ما كيتحكمش هو في يدي، بحال الصباعيه الا بغيت نلبسها ليه تنعاني باش كل صبع نجيبوه في بلاصتو، ولكن هذه غير كدير ليها كذا غير كتخليه يديه في الصباعيه. صراحة عمليين زوينين البنات، خدموهم راه رائعين. عرفتي دابا غير درتهم باش ندير معكم فيديو، عرفتي ودي سخانين سخانين مع الصوفه راه كتسخن، وخدموهم غير بالصوفه على واحد بالكروشي ديال الصوفه، ولا ديك الكبات اللي تيكونوا مشدودين دابا نحط لكم في وسط الفيديو غادي تشوفوهم، دوك الصوفات غادي يبانوا لكم في الفيديو، غنحط لكم الصورة في وسط الفيديو وشوفوها، الانواع ديال الصوفه اللي كتجي زوينة في هذه الخدمة هذه. حنا خدمنا غير ديال العبار، وخدموا اختي هاد الكابات كيجيو حتى هما رائعين وتيجيو هماويين. هذا راه مازال ما كملش البنات، راه كبير، راه تيجي مثلث، وكتكوني لابسه جلابه ولا لابسه غير بيجامه في دارك وكتلوحيه على كتافك، ولا كتكوني لابسه شي بيجامه ديال المبره وتلوحيها عليك من الفوق، ولا جلابه د الملفه. كاينين الناس اللي ما كيبغيوش يلبسوا المونطويات، عيالات اللي مولفين الجلالب بحالي انا مولفه غير الجلالب، كتلوحي هذا عليك من الفوق كيسخنك وكيزيد واحد اللمسة زوينة بلديه ديال اليد، حاجة ديال اليد ديال البنات. راه مازال ما كملش باش غدير ليه الهدوف، تيجي مقنت من هكايا مثلث، وكيجي هكايا وهابط، وكيجي شاد لينا الظهر كاملة. راه ممكن طوليه على القياس اللي بغيتي. هاد الزواقه ديال العنكبوت اللي تيقولوا لها، شي تيقول لها تخبر الورد، كل واحدة شنو تيقول ليها. هاد الزواقه خدمت بها اختي حتى السوق ديال الكروشي ديال القفطان، دوك التشويمرات ديال الخيط اللي كنخدموا هادوك خدمتهم اختي بهاد الزواقه هادي. وكان لي اقتراح انها تخدم به هذا ديال الصوفه، دابا جالسة ما كتخدمش، كتخدم لنا هادشي الصوفه. قلت لها راه اختي برعي لنا، خدمي لنا les capes، خدمي لنا الصباعيات، هادشي نستافدوا منه. هاد الفيديو درتو للبنات اللي كيخدموا الكروشي، دابا واقفة الخدمة، خدموا هاد التويشيات راه كيجيو رائعين، surtout هاد الصباعيات انا حمقوني، تيجيو شيك وسخان وعمليين، كتلبسيها بالزربه ما كتبقايش واحله منين غندوز الصبع لا وهذا لا وهذا، كديري دغياها صافي كتدخل لك ليد. ورخفي الخدمة اختي شي شوية، زيرات الخدمة وين جاو سخانين، انا عجبوني تكون الخدمة مرخوفه باش غير ديري ليدك. ما بقيناش اختي فينا اللي تزير مع الحاجة، انا وليت كنكره شي حاجة تزير عليا، كتعجبني اللبسه تكون مرخوفه، تكوني صافي مشى داك العهد فاش كان الواحد كيلبس داك الشيء مزير. دابا كتقلبي على الحاجة المريحة اللي كتريح صحتك هي اللي تلبسي. المهم هادو البنات غير خدموهم على ضمانتي، راه تيطلعوا ساهلين وعمليين، راه غير كتبي فيديو ديالهم، وإلا بغيتوهم في الشرح ديالهم والطريقة من الاول حتى الاخر قولوها ليا في التعاليق، واختي غادي دير لكم الدرس ديالهم. راه دابا خدات كروشي ديال الصوفه، نجيب الصوفه شي لون زوين اللي يكون باين، شي لون ترابي زوين، ونخدموهم لكم ان شاء الله بحول الله. ما تنساوناش تعليقكم الزوينة، لايكات ديالكم. شكرا البنات لكم، الله يحفظكم، واستسمح عن الغياب. جمعه مباركة.